بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوفوا واحد التمرين ديال لا ديناميك دي سوليد. هذا التمرين خاص بالتلاميذ ديال دوزيام اني بكالوريا اس تي ام سيونس اي تكنولوجي دو ميكانيك. اذا هذا التمرين هذا عندنا فيه واحد لو سوليد اس. هذا لو سوليد اس فوالا حتى لهنا عنده une liaison rotule avec le bâti 1 وعنده une liaison linéaire annulaire avec le bâti 2 ومطبقة عليه واحد لا force de pesanteur في le point G هي la force P. C'est une force descendante. عطاونا هنايا les dimensions ما بين A و G و B و C وعطاونا واحد السيستم واحد لو repère هنا اللي هو X Y. بالنسبة لي دوني عطاونا لا فورس دو بيزونتور لا فالور ديالها لا نورم ديالها وعطاونا لو تورسور ديال 3 بارابور ا اس يعني لو تورسور في لو بوين سي عطاونا لا فالور ديالو لو تورسور ستاتيك. اذا بالنسبة للسؤال الاول قالوا لنا écrire les différents torseurs des actions mécaniques extérieures à S. الوغ هنايا اول حاجة قبل ما نبدا لو تورسور دابا غادي ندير اون ايتود ستاتيك. قبل ما نبدا نكتب لي طورسور خاصني ندير ان بيلون دي زاكسيون ميكانيك اكستيريور يعني جرد ديال القوى. شكون هما لي زاكسيون ميكانيك اللي ابليكي على اس؟ الوغ قلنا كاينه هادي ديال اللي في البوين سي هادي لا بروميير. كاينه هنا واحد لا ليزون بيفو سيتادير كاينه اون اكسيون ميكانيك هنا. كاين البوزونتور هي الثالثه وكاينه هنايا ديال ليزون روتول يعني هاد لو سوليد اس الي سومي ا لاكسيون دو 4 اكسيون ميكانيك. إذن غادي نكتب لي 4 طورسور. كل طورسور غادي نكتبو في لو بوين دابليكاسيون ديالو سيتادير لو طورسور ديال A ديال الغوتول غنكتبو في الA. طورسور ديال P غادي نكتبو في G. طورسور ديال B غادي نكتبو ديال لينيير انولير غنكتبو في B. و طورسور دو C غادي نكتبو في C. طورسور ديال 3 سور S غادي نكتبو في C. بالنسبه لو طورسور ستاتيك ما فيها باس نديرو ان بتي رابيل على لو طورسور ستاتيك. طورسور ستاتيك عندنا جوج ديال لي كا. اما تتكون عندي اون فورس بحال هاد بي هادي اما تتكون عندي اون فورس اما تتكون عندي اون ليزون. اذا الا كانت عندي اون فورس بحال دابا هنايا عندنا اون فورس اللي هي بي. الوغ لو طورسور ديال بي في لو بوين جي شحال تيساوي قلنا لو طورسور فيه جوج ديال لي غروندور فيه اون ريزولطونت وفيه ان مومون. لا ريزولطونت هي لا فورس بي و لو مومون سي لو مومون دو لا فورس بي في لو بوين جي حيت لو طورسور كتبناه في لو بوين جي. من تنكون كاتب لو طورسور في ان بوين يعني لو مومون ديالو راه هو في هذاك لو بوين. الوغ هذا سي ان فيكتور غادي ندير ليه لا بروجيكسيون على اكس ايغريك زد. تنعرف بان على حسب الشيما اللي عندنا هنايا عندي بي الي بورتي باغ موان ايغريك لان عندنا ايغريك طالعه بي هابطه يعني ممكن نكتب بي على شكل موان بي بورتي باغ ايغريك بحال هكا. بي لو فيكتور بي هو موان بي بورتي باغ y يعني سويفون x غادي يكون نول سويفون y غادي يكون هو موان p و سويفون z غادي يكون هو زيرو. بقى ليا لو مومون ديال لا فورس p في لو بوين g. alors pour le moment c'est simple. pour le moment puisque la force p passe par le point g alors le moment de la force p il est nul au point G. Donc هذا هو le torseur de la force P. يعني هنايا من تكون عندي une force pour le torseur ديالها تنديرو توجو ديما la force وهنا تنديرو le moment ديالها. بالنسبة لا force تنديرو لها لا بروجيكسيون الإسقاط على لي 3 axes x y z ومن الشكل تتكون باينه لينا الي بورتي بار كيل اكس. وبالنسبة لو مومون ديال اون فورس كي باس بار سون بوين اي توجور ايغالا لو فيكتور نول يعني غادي تعطينا لي 3 كومبوزونس غادي يكونوا زيرو. دابا بقى لنا لي دو زوطخ طورسور. دابا هادو هما اللي بعض المرات ما تيعرفوش ليهم الدراري هما هادو ديال لي طورسور دون ليزون. الوغ بالنسبه لا ليزون
لا ليزون لينيير انولير. بصفة عامة إلا بغيتي تكتب لو طورسور دون ليزون خاصك أول حاجة تعرف شحال من دوغري د ليبرتي عند هذيك لا ليزون. إلا مشينا لينيير انولير بالنسبة لي دوغري دو ليبرتي تنعرفوا بأن عندنا ديما 6 ديال لي دوغري تي إكس تي إيكغيك تي زد، وعندنا ار إكس ار إيكغيك ار زد. بالنسبة لا ليزون لينيير انولير عندها 3 ديال لي روتاسيون، يعني 1 1 1، وعندها اون ترانسلاسيون سويفون هاد لاكس هذا، يعني سويفون لاكس اكس، يعني هنايا عندها 1 وهنايا 0. الوغ بور لو طورسور de 2 sur S, de 2 sur S, le point B égale le point B هنا ديال point B. Alors قلنا عندنا 6 ديال لي كومبوزونت. الا بغينا نديتيرمينيو لو طورسور شنو تنديرو؟ تنرجعو لو دوغري دو ليبرتي. بالنسبه للدوغري دو ليبرتي ديما تيمشيو بالعكس مع لو طورسور، سيتادير الا عندك اون بوسيبيليتي دو موفمون هنايا ما تتكونش عندك اون كومبوزونت هنا، وإلا ما كانتش عندنا هنايا اون بوسيبيليتي دو موفمون يعني كاينه اون كومبوزونت. مثلا بالنسبه لتي اكس عندنا ان موفمون، يعني ما كاينه اوكين كومبوزونت اللي تتحبس ليا هاد لا ترانسلاسيون، يعني هنايا غادي ندير 0. بالنسبه لتي ايكغيك ما كايناش موفمون، سيتادير كاينه اون كومبوزونت اللي هي ايكغيك. بالنسبه لزد ما كاينش موفمون، يعني كاينه اون كومبوزونت اللي هي زد. بالنسبه لي مومون ما عندي اون روتاسيون اوتور دو اكس، يعني ما كايناش شي حاجه تتحبس ليا لا روتاسيون. كاين اون روتاسيون اوتور دو ايكغيك ما كايناش هنايا كومبوزونت، وكاينه روتاسيون ما كايناش كومبوزونت. دونك هنا لاحظتوا معايا فين ما تيكون ان في لي روتاسيون ولا لي ترانسلاسيون، يعني في لي دوغري د ليبرتي ما تتبقاش عندي لا كومبوزونت، ومين ما تيكونش عندي لو موفمون تتكون تما لا كومبوزونت. غير هنايا باش نفرقهم مع هادو ديال ا غادي نسمي هذا ايكغيك ا وهذا غادي نسميه زد زد ا زد باردون، هذا قلنا زد بي و ايكغيك بي، حيت هادو ديال لا فورس اللي كاينه في لو بوين بي. اذا بقات ليا كتبنا لو طورسور ديال لا فورس ديال بي و لو طورسور ديال لا ليزون لينيير انولير. دابا غادي نكتبوا لو طورسور ديال لا ليزون روتول. اذا بالنسبه لا ليزون روتول كيف قلنا من تنبغيو نكتبوا لو طورسور ديال واحد لا ليزون اونتر دو سوليد ديما تنحدد لي دوغري د ليبرتي هما الاولين عاد تمشي لو طورسور. بالنسبه لا ليزون روتول قلنا بان عندها 3 روتاسيون متفقين، وما عندها اوكين ترانسلاسيون، يعني 0 0 0. شنو قلنا في قاعده؟ قلنا بان الا كان ما كانش عندي موفمون كاينه عندي اون كومبوزونت يعني اكس، ما كاينش موفمون كاينه عندي اون كومبوزونت اللي هي ايكغيك، ما عنديش موفمون يعني كاين زد. بالنسبه لي روتاسيون عندي 3 روتاسيون، يعني ما غادي يكون عندي اوكان مومون 0 0 0. هنايا غادي نسميهم ا باش نفرقهم ما بين مع ديال بي. اذا هذا هو لو طورسور. هكا تنكتب لو طورسور دو ليزون، لو طورسور ستاتيك دو ليزون. ديما تنحدد لي دوغري د ليبرتي. قلنا الا كانت عندي موفمون ما تتكونش عندي كومبوزونت، ما كانش عندي موفمون تتكون كومبوزونت، يعني ديما تيمشيو بالعكس. اذا هذه هي لا بروميير كيسيون. بالنسبه لا دوزيام كيسيون قالوا لنا اكرير لي طورسور او بوين ا، حيت تنعرفوا حنايا باش نطبقوا لو برانسيب فوندامونتال دو لا ديناميك او لو برانسيب فوندامونتال دو لا ستاتيك، سيتادير هاد لي 4 طورسور اللي كتبنا باش نجمعوهم مع بعضياتهم خاص يكون عندهم لو ميم بوين دو ريدكسيون. حنا تنعرفوا هنايا بان عندي 4 ديال لي طورسور، واحد في لو بوين سي، واحد في لو بوين جي، واحد في لو بوين بي، وعندي لو كاتريام في لو بوين ا. خصني دائما نحولهم لو ميم بوين. الوغ هنا الا ما عطاونيش اين بوين نحول ليه، ديما غادي نمشيو حنايا لو بوين اللي فيه لو ماكسيموم ديال لي زانكوني. الا رجعنا لهنايا الا لاحظتوا معايا بان السي ما فيها اوكان انكوني، كاملين معروفين اعداد. الا مشينا لهنايا هادو معروفين، كاينه بي راه معروفه قلنا هي 200. الا مشينا لبي عندها 2 زانكوني،
متفقين؟ وإلا مشينا لأ عندها 3 زانكوني. الوغ هنا ديما تنختاروا لو بوين اللي فيه لو ماكسيموم دي زانكوني، ولو بوين اللي فيه لو ماكسيموم دي زانكوني ولا لو تورسور اللي فيه لو ماكسيموم دي زانكوني هو لو تورسور اللي كاين في لو بوين أ. الوغ شنو خصنا نديرو؟ خصنا نحولو لو تورسور لو بوين أ، يعني لو تورسور الأول والثاني والثالث نحولوهم لو بوين أ. تنعرفوا بأن ان تورسور إلا بغيتي تحولو من ان بوان لان بوان لا ريزولطونت تتبقى لا ميم. هاد لا ريزولطونت هادي تتبقى كيف ما هي، لو مومون هو اللي تيتبدل. ناخدو مثلا لو تورسور ديال بي. لو تورسور ديال بي هنايا كان عندي في لو بوان جي. متفقين؟ إلا بغيت نحولو لو بوان أ شنو غادي ندير؟ غادي يعطيني 0 موان بي اللي هي 200، يعني لا ريزولطونت هادي تتبقى كيف ما هي، ولكن هاد لو مومون غادي يتبدل. كان هنايا هاد 000 هذا هو لو مومون ديال لا فورس بي في لو بوين جي. دابا انا الا بغيت نكتب لو تورسور في لو بوين ا خاصني هنا شنو نحسب؟ خاصني نحسب لو مومون ديال لا فورس بي في لو بوين ا، هذا هو اللي خصني نحسب. اذا باش نحسب هذا خاصني نستعمل لا ريلاسيون فوندامونتال دي مومون، او اللي تنسميوها اوسي لو شون دي مومون. اش تقول هاد القاعده هادي؟ هاد لا ريلاسيون تتقول بان لو مومون ديال لا فورس بي في لو بوين ا شحال تيساوي؟ هو لو مومون ديال لا فورس بي في لو بوين جي اللي كنا تنعرفوه بلوس هاد لو فيكتور في هاد الترتيب هذا ا جي فيكتوريال لا فورس، يعني لا ريزولطونس هي بي. هذه هي لا ريلاسيون دي شون دو مومون. متفقين؟ اذا غادي نعوض دابا شنو غادي تعطيني؟ لو مومون ديال لا فورس بي في لو بوين جي هادي قلنا شحال تتساوي؟ 0 يعني هادي سي لو فيكتور نول. متفقين؟ بلس ا جي. قلنا ا جي ها هي غادي ناخذها من الشكل ا جي. هاد ا جي القيمه ديالها هي 0.15 و ا جي غادا مع لاكس اكس، يعني ان ا جي هي 0,15 porté par x فيكتوريال الجداء المتجهي لو برودوي فيكتوريال مع بي. بي قلنا هو موان بي بورتي بار إيكغيك. متفقين؟ إذا كيفاش نحسب هذا؟ من تيكون عندي لو برودوي فيكتوريال بحال هكا هاد الأعداد هادو تنخرجهم هما الأولين، يعني غتعطيني موان 0,15 فوا بي، حيت 0.15 عدد وموان بي راه هو عدد سي ان سكالير، غادي تبقى ليا اكس فيكتوريال الايكغيك و اكس فيكتوريال ايكغيك هو زد. اذا غادي تعطيني هي موان 0,15 بي بورتي بار زد. الوغ تنعرف بان بالنسبه للبرودوي فيكتوريال من تيكون عندي بحال هكا اكس و ايكغيك و زد ديما تنخدم بواحد الشيمه ساهله اكس ايكغيك زد اكس ايكغيك بحال هكا. هذا هو لو سونس بوزيتيف. الا عندكم اكس فيكتوريال ايكغيك تيعطينا ديما هو الثالث هو زد. الا عندنا ايكغيك فيكتوريال زد هو اكس. الا عندكم زد فيكتوريال اكس هو ايكغيك. الا كنتو غاديين هكا تديروا بوزيتيف. الا لقيتو ايكغيك فيكتوريال اكس هي موان زد، حيت غنمشيو في لو سونس انفيرس. الا عندنا اكس فيكتوريال زد هو موان ايكغيك، والا عندنا زد فيكتوريال ايكغيك هو موان اكس. دونك الا كنا غاديين هكا راه بوزيتيف، هكا راها نيجاتيف. اذا حنا تنعقلوا على هادي اكس ايكغيك زد اكس ايكغيك باش نقدروا نبقاو نخرجوا لو برودوي فيكتوريال. اذا دابا شنو درت؟ حسبت لو برودوي فيكتوريال، حسبت البرودوي فيكتوريال يعني حسبت لو مومون ديال لا فورس بي في لو بوين ا. شنو بقى ليا؟ بقى ليا نعوضها هنايا. اذا غادي تعطيني بحال هكا. اذا تنرجع لو تورسور كما قلت لكم هنايا وتنعوضوا بالقيم ديالهم. غادي تعطيني 0 موان 200 وهنايا لقينا بان عندنا موان 0.15 بي هي 200. الى عوضناها غادي تعطينا هي موان 30 هنا بورتي بار زد، يعني خصني نكتبها في الاخر يعني موان زد. دو لا ميم فاصون غادي نكتب لي زوتر تورسور.
إذا غادي ندوز لو طورسور الثاني، هو لو طورسور دو لاكسيون دو 2 سور اس، يعني ديال لو باتي 2 سور اس. قلنا بأن لو طورسور ديما لا ريزولطونت تتبقى لا ميم، يعني 0 إيكغيك بي 0، ولكن لو مومون هو تنحولو لو بوان أ، يعني خصني نحسب لو مومون ديال لا ريزولطونت دو 2 سور اس بارابور لو بوان أ. إذا قلنا غادي نستعمل لا غولاسيون دي شون دو مومون اللي تتقول لو مومون ديال la résultante de 2 sur S par rapport au point A. هذه شحال تتساوي؟ قلنا هي le moment de la résultante de 2 par rapport à S في le point B، حيث كان مكتوب في الأول في le point B، plus قلنا تنحافظوا على نفس الترتيب AB vectoriel la résultante de 2 sur S. فوالا بحال هكا تنعرفوا على حساب الطورسور الاول هذا كان عندنا نول، دونك بقات لنا ا بي فيكتوريال ار دو 2 سور اس. اذا الا بغينا لو فيكتور ا بي غادي نرجعوا لو شيما هنايا ا بي. لا ديستونس ا بي هي 0.15 بلس 0.17، هي 0.32، و لو سونس ديالها الي بورتي بار اكس، غادا مع اكس. اذا غادي تعطيني بالنسبه ل AB هي 0.32 بورتي بار اكس فيكتوريال. هنا عندي هاد لا ريزولطونت فيها دو كومبوزونت Y و Z، اذا غادي نفتح القوس وغادي ندير هي Y B بورتي بار Y بلس Z B بورتي بار Z، بحال هكا، لان فيها دو كومبوزونت. تنعرف بان لو برودوي فيكتوريال ممكن نشرو، تنشره. اذا غادي تعطيني هي 0.32 x فيكتوريال y b بلس 0.32 x فيكتوريال z b بورتي بار z، وهنا بورتي بار y. متفقين؟ اذا كيفاش غادي نحسب هذا؟ غادي تعطيني هنايا 0.32 مضروبه في y b، النتيجه في الاخر غادي تخرج لنا بحال هكا. قلنا غادي ناخذوا لي سكالير، يعني 0.32 مع y b تنخرجوهم برا، غادي تبقى لنا x فيكتوريال y قلنا هي z. 0.32 مع z b هي هذه، و x فيكتوريال z هي موان y. داكشي علاش هنا عطينا موان y. تنرجع لهنايا، تنرجع للفوق وتنخلي لا ريزولطونس هي. وبالنسبه لو مومون عندي دو كومبوزونت، وحده سويفون زد وحده سويفون y. دونك اكس غادي تكون 0، بالنسبه لهذه اللي فيها y هي موان 0.32 زد بي هي هذه، وبالنسبه اللي فيها زد هي 0.32 y بي هي هذه. اذا هذا هو لو دوزيام طورسور في لو بوين ا. بقى لنا دابا الطورسور الثالث. بالنسبه للطورسور الثالث كان ديجا مكتوب في لو بوين سي، هذا ديال 3 سور اس. الا بغينا نكتبو في لو بوين ا قلنا لا ريزولطونت تتبقى هي، وبالنسبه لو مومون غادي نحسبوه في لو بوين ا. اذا لو مومون ديال لا ريزولطونت دو 3 سور اس في لو بوين ا هو لو مومون ديال لا ريزولطونت 3 سور اس في لو بوين سي، بلس قلنا تنحافظوا على نفس الترتيب ا سي، لو فيكتور ا سي فيكتوريال لا ريزولطونت. الا رجعنا لهذا لو طورسور هذا اللي عاطينا في لي دوني، غادي نلقاو بان هذا لو طورسور هذا عاطينا هو 2 0 0، يعني 2 بورتي بار اكس. هذا خصنا ننتبهوا ليه، هذا مزيان راه ماشي نول، هو 2 بورتي بار اكس. متفقين؟ بلس ا سي الا مشينا للشيما غادي نلقاو هي 0.4 بورتي بار اكس. اذا ا سي علاش 0.4 بورتي بار اكس؟ لان ا سي هي ا جي زائد جي بي زائد بي سي، يعني 0.15 0.17 مع 0.08 تعطينا 0.4 بورتي بار اكس فيكتوريال لا ريزولطونت. دابا لا ريزولطونت هي 0 سون 0، يعني الي بورتي جوست بار y. ممكن نكتبها على هذا الشكل هذا سون بورتي بار y. اذا هذه هنا عندي هنايا الجمع 2 x بلس، قلنا ديما الاعداد تنخرجوهم برا، 0.4 فوا 100 عطينا هي 40، و x فيكتوريال y قلنا هي z. اذا لو طورسور ديال 3 sur S في لو بوين A
la résultante هي 0 100 0 0 بالنسبة le moment elle est portée ici par x ou par z يعني x هي جوج y ما كايناش هنا y يعني 0 وبالنسبة لz هي 40 هذا لو بوين A. إذا هذا هو لو تخوازيام تورسور. هنا عندنا 4 ديال لي تورسور كاملين كتبناهم في لو بوين A. إذا غادي ندوزو للسؤال رقم 3. السؤال رقم 3 قالوا لنا appliquer le principe fondamental de la dynamique et déterminer les composants de ces torseurs. إذا أنا كتبت لي 4 تورسور اللي كاينين في لو بوين أنا كتبتهم قدامي باش يجيوني ساهلين. pour appliquer le principe fondamental de la dynamique أول حاجة خصكم تنتبهوا ليها هو لو تيب دو موفمون. هنايا عندي ان سيستيم اون روتاسيون راه قالوها لنا في الاول ديال التمرين. قالوا لنا on se propose d'étudier le mouvement de rotation de l'ensemble S. alors إلا كان عندي un système en rotation le principe fondamental de la dynamique c'est يقول بأن la somme des forces extérieures égale le vecteur nul هذا في le cas ديال la rotation ou la somme des moments des forces extérieures égale à J fois θ seconde. θ seconde هو l'accélération angulaire وقلنا J هو le moment d'inertie. هذا تا هو تيكون عنده 3 composantes Gx, Gy et Gz. إذا أنا شنو غادي ندير؟ غادي ناخذ هاد لي طورسور هادو وغادي نطبق هاد لو برانسيب فوندامونتال دو لا ديناميك. تيعطيني نورمالمون هادي سيت اون ايكواسيون فيكتوريال غتعطيني 3 ديال لي فورمول 3 ديال لي ريلاسيون وهادي سيت اون ايكواسيون فيكتوريال هي 3 ديال لي ريلاسيون. اذا غادي نكتبهم بحال هكا. كيفاش نطبقها؟ لي فورس هما لي ريزولطونت هما هاد الاولين هادو. اذا شت يعني لا سوم دي فورس ايغال لو فيكتور نول يعني تناخذ لي سويفون اكس كاملين. لي سويفون اكس عندي هنايا 0 عندي 0 عندي 0 وعندي اكس ا. هادشي شحال تيساوي 0 بحال هكا. يعني تناخذ غير الاولين لا سوم ديال اكس و اكس و اكس و اكس وتندير ايغال 0. غادي نمشي دابا نجمع الثانيين لي سويفون ايغريك يعني غادي تعطيني ايغريك بي plus 100 moins 200 plus YA égale à 0. بالنسبة للثالثين c'est-à-dire suivant Z هي ZB plus 0 plus 0 plus ZA égale 0. هذا ديال لا somme des forces هادو. دابا غادي نمشي لا somme des moments. alors بالنسبة لا somme des moments يعني هادو عندي هنايا 0 عندي 2 0 و ايغال شحال تيساوي هذا الشيء؟ تيساوي جي تيتا سكوند. الا رجعنا للشكل غادي نلقاو بان لو سوليد ديالنا تيدير ان موفمون اوتور دو اكس موفمون دو روتاسيون اوتور دو اكس سيتادير كو هذيك تيتا سكوند راها بورتي جوست بار اكس. اذا هنايا من غادي نديرو لا بروجيكسيون على اكس هذا غادي يعطيني هو جي فوا تيتا سكوند حيت هذا اللي بورتي بار اكس. متفقين؟ دابا غادي نمشيو للثانيين يعني موان 0.32 زد بي بلس 0 بلس 0 بلس 0 ايكالا 0 حيت هذا غادي يكون 0 سويفون ايكغيك 0 سويفون زد غادي يكون 0 لانه بورتي غير بار اكس. متفقين؟ غادي نمشي دابا لا تروازيام هي 0.32 يكغيك بي 40 30 0 égale 0. إذا هادو هما لي 6 équations. هاد لي 3 équations الأولين عطاتهم ليا لا somme des forces égale le vecteur nul و لي 3 équations الثانية عطاتهم ليا لا somme des moments égale J fois θ seconde. هذا هو لو principe fondamental de la dynamique. أول حاجة خصكم تعرفوا لو type de mouvement. قلنا S en rotation عنده mouvement de rotation autour de X. إذا في الأخير غادي تخرج لينا 6 ديال لي زيكواسيون هما هادو. هما في السؤال قالوا لنا ديتيرميني لي كومبوزون دي تورسور. لي كومبوزون دي تورسور سيتادير XA, YA,
YB ZA و ZB. هادو هما لي كومبوزونت اللي خصنا نديتيرمينيهم. الوغ هنايا بالنسبه لا ريلاسيون الاولى نيشان عطيني اكس ا ايكال 0. هذه هي لا بروميير كومبوزونت. بالنسبه ليا ديما تمشي انا لي زيكواسيون اللي فيهم انكوني وحده، بحال مثلا هذه الاخيره 6 غادي تعطيني y ايكال موان 10 sur 0,32. صافقين؟ هذه y b. اذا غادي تعطينا موان 10 sur 0 تعطينا موان 31,25 نيوتن. الى لقينا y b نقدر نلقى y a من ليكواسيون الثانيه. اذا y a هي 100 موان 31 c'est-à-dire تولي بلس 31,25 هي 131,25 نيوتن. لقينا y a y b. من ليكواسيون 5 غادي نلقاو بان zb ايكال 0، لان الا شدينا 0 قسمنا على 0,32 غادي تعطينا 0. اذا غادي نرجعو نعوض زد ا بزيرو بزد بي بزيرو غادي تعطينا زد ا حتى هي 0. اذا عندنا 5 انكوني هما هادو اكس ا y بي y ا زد بي و زد ا. هادو هما لي زانكوني اللي عندنا. بالنسبه لا كيسيون 4 قالوا لنا ديتيرميني لاكسيليراسيون اونغولير. اذا لاكسيليراسيون اونغولير عندنا في ليكواسيون 4 عندنا جي تيتا seconde égale à 2, donc θ seconde égale 2 sur J. هي 2 sur J. déjà عطاوها لينا هي 8 fois 10 moins 3. إذن إلا طلعنا 10 moins 3 الفوق غتعطينا هي 250 متر par seconde au carré. هذه هي θ seconde. إذن هنا غادي نعاود نفكركم بأن كون طبقنا لو برانسيب فوندامونتال دو لا ستاتيك غادي نلقاو غير لي كومبوزونت اكس و ايغريك و زد، يعني لي كومبوزونت ديال لي فورس. ولكن من تنطبقوا البرانسيب فوندامونتال دو لا ديناميك تلقاو لي كومبوزونت و تلقاو حتى لاكسيليراسيون اللي هي تيتا سكوند. اذا هنايا لقينا لاكسيليراسيون هي 250 متر بار سكوند او كار. في نفس السؤال قالوا لنا ديدوير لا ناتور de mouvement, la nature du mouvement. Alors غادي نعاود نفكركم في لو كا ديال لا روتاسيون. بالنسبه لو كا ديال لا روتاسيون عندنا جوج ديال لي تيب دو موفمون. سوا عندنا لا روتاسيون يونيفورم، سوا عندنا لا روتاسيون سوا عندنا لا روتاسيون يونيفورمومون فاريي. متفقين؟ شنو الفرق ما بيناتهم؟ بالنسبه لا روتاسيون يونيفورم سيتادير ان لا فيتاس اونغولير يعني اوميغا تتكون ايغالا كونستانت. متفقين؟ يعني ان لاكسيليراسيون نورمالمون لاكسيليراسيون هو الديريفي ديال لا فيتاس اونغولير، و لا فيتاس اونغولير ايغالا كونستانت، دونك الديريفي ديالها غادي يكون تساوي 0. يعني في لو موفمون دو روتاسيون يونيفورم تتكون لاكسيليراسيون ايغال 0. هي يعني ان ما عنديش اون فارياسيون ديال لا فيتاس. متفقين؟ ولكن من تيكون عندي اون فونكسيون اون روتاسيون يونيفورمومون فاريي يعني ان اوميغا تتكتب على شكل تيتا سكوند دو تي بلس اوميغا 0 الا كان ان موفمون يونيفورمومون فاريي. متفقين؟ اذا تنعرفوا بان قلنا تيتا سكوند هو الديريفي ديال اوميغا غادي يعطيني اون كونستانت. اذا هذا هو الفرق ما بين لا روتاسيون يونيفورم و لا روتاسيون يونيفورمومون فاريي. في لا روتاسيون يونيفورم تتكون تيتا سكوند ايغال كونستانت، يعني ما عنديش اون فارياسيون دو لا فيتاس اونغولير، يعني لا فيتاس اونغولير ما تتبدلش، يعني ان هذاك لو سوليد تيدور بون فيتاس كونستانت، يعني تيبقى يدور بون فيتاس لي كونستانت. ولكن بالنسبه للروتاسيون
uniformément variée لا فيتاس ماشي كونستانت. شي يعني هذا؟ يعني ان الا كانت عندي تيتا سكوند بوزيتيف هي سي اون كونستانت، الا كانت بوزيتيف يعني ان لا فيتاس غادا وتتكبر، والا كانت عندي تيتا سكوند نيجاتيف يعني ان لا فيتاس غادا وتتصغر. وهذا هو لو كا اللي تيكون عندي في لو ديماراج دان موتور. في لو كا ديال الديماراج هذاك لو طون دو ديماراج ديما لا فيتاس تكون غادا وتتكبر. دونك هنا تيكون عندنا هذه الحاله هذه. اذا غادي نرجع انايا للسؤال ديالي. لقينا تيتا سكوند ايكال 250. هاد 250 يعني كونستانت، متفقين؟ يعني ماشي زيرو. الوغ لا ناتور دو موفمون سي ان موفمون دو روتاسيون يونيفورمومون varié. Alors on a la réponse هي هذه. On a θ seconde égale à 250 mètres par seconde au carré, différent de 0. Donc, le mouvement de S est une rotation uniformément variée. C'est-à-dire que la vitesse ماشي constante, uniformément variée. آخر سؤال في التمرين هو قالوا لنا déterminer le temps nécessaire pour atteindre la vitesse de 1500 tours par minute. إذن هنا قالوا لي أوميغا دو 0 إيكالا 0، يعني من تيكون تي إيكالا 0 أوميغا تتساوي 0. سيتادير تنبداو من لا فيتيس نول من 0 وتنبقاو غاديين طالعين لينييرمون. قلنا عندنا سي ان موفمون يونيفورمومون فاريي. الوغ لا فورمول دو أوميغا هي هادي. الوغ أوميغا هي تيتا سكوند دو تي بلس أوميغا 0. مزيان. وقالوا لنا أوميغا 0 إيكالا 0. الوغ أوميغا هي تيتا سكوند دو تي. هنايا قالوا لنا إلا بغينا نوصلوا ل 1500 تور بار مينوت، بحال مثلا نتخيلوا بان هنا عندنا ان موتور وغادي يبدا من الزيرو، لا فيتاس ديالو غادي تبقى غادي تكبر حتى توصل 1500 تور بار مينوت، عاد يبقى غادي بلا ميم فيتاس. الوغ شحال هو الوقت اللي غادي يستغرق باش نوصلوا لهذاك 1500 تور بار مينوت؟ اذا هنايا غادي عندي تيتا سكوند وعندي اوميغا. اذا لو طون تي هو اوميغا على تيتا سكوند. متفقين؟ وتنعرف بان اوميغا هي 2 بي ان سور 60. باش نحولها من تور بار مينوت نحولها راديون بار سكوند، تنضرب في 2 بي ان سور 60 تيتا سكوند. اذا هذه هي العلاقه ديالنا. غادي تعطيني هي 2 بي فوا 1500 سور 60 فوا 250 متر. إلا حسبنا هادشي بالكالكول غادي تعطينا 0.62 سكوند. متفقين؟ لان هذه بالمتر بار سكوند، وهذا الشيء هذا راه ولا بالراديون بار سكوند. هذا متر بار سكوند او كاري، راديون بار سكوند غادي يبقى ليا غير سكوند. يعني ان لو طون هذا هو 0، هنا عندنا 0.62 سكوند. يعني ان هذيك لو سيستيم اس ديالنا ولا لا بي اس اس غادي تبدا من 0 من غتوصل يعني عدوز 0.62 سكوند غادي نلقى غادي تكون ديك الساعه تدور ب 1500 تور بار مينوت وغتبقى لا فيتاس ديالها غدا كونستانت. فوالا دونك هذا هو التصحيح ديال التمرين ديال الديناميك. هذا سي ان اكزومبل اللي شامل فيه كل شيء، فيه ان رابيل على لا ستاتيك، كيفاش نكتبوا لي تورسور ديال ستاتيك وكيفاش نطبقوا البرانسيب فوندامونتال دو لا ديناميك. اذا نتمنى نكونوا فهمتوا، وغادي في فيديو اخر ندير معكم تمارين اخرين ان شاء الله.